السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكملو الدرس ديالنا ديال لو فيرب اتر. هضرنا على لو فيرب اتر في البريزون، هضرنا على لو فيرب اتر في الباسي كومبوزي. اليوم غنهضرو على لو فيرب اتر او فيتور سامبل. وقبل ما تشوفوا هذا الفيديو، هذا الناس اللي ما تشافوش الفيديو الاول والفيديو التالي ديال بريزون وديال لو باسي، يتفرجوا في هادوك جوج فيديوهات هما الاولين عاد باش يشوفوا هاد الفيديو الثالث باش يستافدوا اكثر. ولو فيرب اتر او فيتور سامبل كيتصرف على الشكل التالي: جو سوري، سأكون، تي سورا، سوف تكون، il sera. ملي كنهضروا على avec il avec un seul l يعني كنهضروا على لو ماسكولين، وملي كنديروا elle avec deux l كنهضروا على لو فيمينين. يعني il كنهضروا على ملي كنديروا avec un seul l وحده يعني كنهضروا على المذكر، وملي كنديروا جوج ديال لي l deux l كنهضروا على المؤنث. سيكون، يعني الا كنا غنهضروا على المذكر غنقولوا سيكون، ولا كنا كنهضروا على المؤنث غتكون ستكون، ماشي سيكون. ركزوا مزيان في المذكر والمؤنث. il avec un seul l ماشي هي elle avec deux l. il المذكر و elle avec deux l المؤنث. nous serons، سنكون، vous serez، ستكونوا، il avec un seul l avec s يعني كنهضروا على الجمع المذكر، وملي كنديروا l avec deux l s يعني كنهضروا على الجمع المؤنث. ils seront، سوف يكونون أو سيكونون. ونعطي واحد الأمثلة بسيطة: nous serons absents le mois prochain، سوف نتغيب الشهر المقبل، يعني الشهر الجاي غادي نكونوا غايبين، ما غاديش نكونوا حاضرين. nous serons absents هي سوف نتغيب. tu seras plus heureux l'année prochaine، ستكون أكثر سعادة العام القادم. ستكون هي tu seras. ils seront en retard s'ils ne se dépêchent pas، سوف يتأخرون. ils seront en retard إذ لم يتعجلوا s'ils ne se dépêchent pas. demain je serai en vacances، غدا سأكون في عطلة. سأكون هي je serai. وغندير واحد التمرين بسيط: complétez les phrases suivantes avec le verbe être au futur simple. يعني غتملئوا هذا الفراغ هذا ب لو فيرب être au futur simple. يعني لو فيرب être غتحاولوا تصرفوه في المستقبل. نو في بلاصة هذوك النقاط غتصرفوا لو فيرب اتر في المستقبل. سنكون على الشاطئ مع آبائنا، سنكون على الشاطئ مع آبائنا. il نقاط au bord de la mer، سيكون على حافة البحر. وانا كنعطيكم يعني الترجمة ديال هادشي باللغة العربية باش تعاونكم انكم تملكوا الفراغ. يعني واخا مثلا يعني ما غاديش تفهم مزيان مثلا الجمله، يعني غادي تقدر تعاونك، يعني الترجمه ديالها باللغه العربيه غادي تعاونك انك غادي تفهم اكثر. فاطمه نقاط كونطون دو فونيغ افيك نو، فاطمه ستكون سعيده بالحضور معنا. les enfants نقاط ravis de leurs vacances،
سيكون الأطفال سعداء بعطلتهم. وقبل ما تشوفوا التصحيح ديال هذا التمرين هذا، وقفوا الفيديو، خرجوه يعني بلا ما تشوفوا الحل، عاد باش كملوا الفيديو شوفوا التصحيح ديالو باش تستافدوا اكثر. التصحيح هو غيكون على الشكل التالي: nous serons à la plage avec nos parents. يعني نو الا كانت عندنا نو كنديروا seront، نو كنديروا seront. سنكون على الشاطئ مع آبائنا. il sera au bord de la mer. يعني إلا كانت عندنا il كنديرو sera. سيكون على حافة البحر. فاطمة sera contente de venir avec nous. فاطمة ستكون سعيدة بالحضور معنا. يعني هنا غنديرو sera. علاش؟ لأن فاطمة مفرد غائب. ملي كيكون عندنا مفرد غائب كنديرو الصورة بحال il sera au bord de la mer. يعني علاش؟ يعني في العوض هنا باش غتكون عندنا ال نقدر نديرو مثلا elle sera contente. يعني غنعوضو فاطمة السمية الاسم ديالها ب ال، وغنديرو يعني الا كانت ال غنديرو ثاني الصورة. غنصرفو لو فيرب اتر في التخوازيام بيرسون دي سينغيليي. في الاول صرفناه في الجمله الاولى درنا نو سورون. علاش؟ لان عندنا نو سورون. نو يعني في لا بروميير بيرسون دو بلوريال. في الجمله الثانيه درنا il sera حيت عندنا il و il فين كاينه في troisième personne du singulier. لو فيرب اتر يعني خصنا نصرفو لو فيرب اتر في لا troisième personne du singulier. في الجملة هاد الجملة هادي فاطمة sera contente de venir avec nous. يعني عندنا في العوض باش غتكون عندنا il ولا ال عندنا لو نون، عندنا السمية إلا كانت عندنا السمية، ولكن كاينة في الغائب حنا ما كنهضروا عليها وهي في الغائب. يعني غنديرو sera. فاطمة sera contente de venir avec nous. فاطمة ستكون سعيدة بالحضور معنا. Les enfants seront ravis de leurs vacances. هنا عندنا الجمع، عندنا troisième personne de pluriel le verbe être خصنا نصرفوه في troisième personne de pluriel. علاش؟ لأن عندنا les enfants و les enfants عندنا راهم جمع ولكن ماشي حال راه جمع غائب. يعني عندنا الجمع الغائب يعني خصنا نديرو seront. Les enfants seront ravis de leurs vacances. سيكون الأطفال سعداء بعطلتهم. وشكرا لكم، ونلتقي في الحصة القادمة إن شاء الله.